بسم الله، على بركة الله، نبدأ رحلة جديدة. هاد المرة في الأطلس ديالنا الحبيب، وديما الأطلس ديالنا الحبيب. طلعنا لمنطقة أغبزيت اللي كتبعد على مدينة القصيبة تقريبا ب50 كيلومتر. كتواجد أيت قبلي، الأربع نايت قبلي، إقليم أزيلال. الإخوان السلام عليكم. وصلنا وتانستالينا، وهذه هي البلاصة فين كاينين حنا دابا، وهذه هي تسمونت، وهذا هو ال coin فين حنا. هانتوما الأخ الصغير شعل العافية، هانتوما يلا حطينا les tentes، وصلنا درنا ال goûter، وصلنا شوية معطلين داكشي باش ما صورت لكم والو، ما وثقتش لكمش المراحل الأولى من الرحلة. المهم نحن هنا، وهذاك الوالد راه تيصاوب الكوميل، انا نديكم عنده تشوفوا la gamelle. هيا بينا. الله يعطيك الصحة ديال با. شوف ها هو، شوف خاش عليك ديال با، عسكري. عسكري يا اخويا، القوام ديال العسكر. نعم سيدي، الطبيعة مع احسن اب، الله يحفظو لينا. ها انتم oui oui شش شش شش. تخيلوا دابا هاد الكويميله راه غادي ما تبقاش فوق البوطه، راه باقي غادي نحولها لفوق العافية. دابا خصها غير تبدا تشحر، ها ونسمروا عليها الليل كامل. ها داك شوية ديال الماء اللي بقى، شوية ديال الماء اللي بقى من البير. واحد الكلب ما عرفت منين جا، اجاك شي تصاحب معاه انت ولا؟ نوريكم العوينة، داكشي اللي بقى فيها ديال الماء. ماشي العين خلاص زوينة، حيت جروا منها نزلتو قبلي، هي منين كيشربوا تبارك الله، اللهم بارك، الله يدومها نعمه والله يحفظها من الزوال. راه الواد داك الشويه اللي بقى فيه، يعني الواد هو اللي لا اله الا الله محمد رسول الله. وهذه العوينة، هذه العوينة اللي جروا منها الناس ديال ايتو قبلي الماء. شو تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظها نعمه والله يحفظها لينا من الزوال يا ربي، يا ربي تحفظ لينا هاد العوينة يا ربي، وتحفظ لينا كل حاجة زوينة في هاد البلاد. هانتوما راه مليين جارين، ها شفتوا، اللهم بارك. الماء الماء خوتي، الماء حياة سعيدة، اللهم بارك. الطبيعة كيف شحال الطبيعة كاع. شفتوا اسمع اسمع اسمع، شفتوا لحقنا شوية معطلين، ما صورناش لكم من الاول، يعني كيف جينا في الرحلة ديالنا. غنوريكم الواد شحال بقى فيه، هي باش تشوفوا تنتوما الواد وتعرفوا بان راه نصليو ليل ونهار ونطلبوا ربي سبحانه وتعالى يغيثنا من عنده ويسمح لينا. لا اله الا الله. شوفوا تخيلوا معايا دابا الواد شوفوا قداش شنو هو، شوفوا تبارك الله قداش. شوف ها هو الواد كبير اللهم بارك. شوفوا شحال بقى فيه ديال الماء. ها انتم تمشاو دابا، نتمشى فيه دابا عادي جدا. شحال هذا راه تخاف انك تقطع منه. لا ولا لا، الله يرحمه. هو غادي نازله. شوف البلاصة فين كاين كي دايرة تبارك الله ما شاء الله. هنا فين غادي نباتو ان شاء الله الرحمن الرحيم. يبقوا معنا. قبيلة عسكرية في الادغال السخمانيه. اي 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 اسيدي راك الله يعطيك الصحة. جار الوالد قايم بالوالد. هذيك الطبعة بالخاطر. اشنو؟ خاطر الخاطر. العويدات. والله يعطيك الصحة با. هانتوما الخوت راه كتربخ، تنشف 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 ولا مرقه مزيان. للوليد واحد الوليد ضرب الكاميرا وصل طونط. الله يعطيك الصحة ديال با. المهم داكشي راه معلك، يا سلام. عرفتي داك الريحة ديال داك الربيع مع خضر ما باقي جديد. ديني درتيني خبه كدوي لي الربيع جديد، الربيع جديد. داكشي ديال التكرات. شوفوا الخوت الماء. انا ما بالليل. الصراحة الاجواء ديال الليل في الطبيعة راه ما يمكنش. شوف ليا ترى يا الهي، تاسمونت في الواجهة. انتم اخوتي، وتحياتي تحياتي لكم تحياتي لكم. ايوا صباح الخير. تنسمع شي حاجة كتحرك ما فهمتش شناهي، شوفوا شنو لقيت. انه قرد. هاد البلاصة كتميز بتواجد القردة فيها، واحد النوع ديال القردة هنايا اللي كتعطي واحد الجمالية للمنطقة، انه يعني تيهبطوا واخا هما تيخافوا من البشر بزاف، ولكن راه تبارك الله باش انك تشوف القروده حداك وتيدوروا حداك راه شي حاجة اللي مميزة بزاف. والحمد لله دوزنا ليلة زوينة في هذه المنطقة هذه اللي كنصحكم انكم تزوروها، تجيو لاي تقبلي، بالخصوص الا جيتو نهار الاربعاء تيكون عندهم واحد السوق زوين بزاف بزاف، كلشي bio تما، سوق رائع، واحد السوق زوين بزاف خصكم تزوروه. ومنها دوزو لهاد البلاصة تشوفوا واحد الطريق زوينة منعرجات، الطريق اللي كتدي الاغبزيل، وكاينه حتى تيفيرت نيت حمزة، وديك القنطرة الاثرية القديمة، يعني بزاف ديال الحوايج غادي تشوفوهم. حنا جمعنا دابا ال paquetage ديالنا باش نشدو الطريق لان الرحلة باقا تابعنا، غادي نمشيو لواحد المنطقة اخرى زوينة بزاف اللي غادي نشاركو معكم الفيديو منها وغادي تشوفوها، حيت بلاصة زوينة زوينة بزاف الاخوان. نتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتكون التوثيق ديال المنطقة نال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تدعمونا ولو غير بال partage للمنشورات ديال الصفحة باش توصل لاكبر عدد من المتابعين. شكرا لكم.